نيجي بعد كده للصوديوم بروفايل، وفكرته هي ان انا بعمل حاجه اسمها الصوديوم جراديانت دياليسيس، ان انا بغير في تركيز الدياليزيت صوديوم اللي بيوصل للمريض على مدار الاربع ساعات اللي هي مده جلسه الغسيل. فانا ممكن ابدا الجلسه بتركيز صوديوم عالي وبعدين يقل تدريجيا، او العكس ان انا ابدا بتركيز صوديوم قليل وبعدين يبدا يرتفع تدريجيا، او اقسمه على مراحل على مدار الاربع ساعات على حسب نوع البروفايل اللي انا اخترته. طيب ايه هي فلسفه البروفايلز للصوديوم او حتى للالترا فلتريشن؟ الفكره كلها ان مريض الغسيل بتحصل له مضاعفات او اعراض اثناء جلسه الغسيل نفسها. احنا عارفين ان مريض الفشل الكلوي عنده نوعين من الاعراض، اعراض بتحصل اثناء جلسه الغسيل ودي بنقول عليها الانترا دايليتيك سيمبتومز، واعراض بتحصل في الفترات البينيه اللي هي ما بين كل جلسه والتانيه اللي هي فتره ال 44 ساعه الريست اللي بياخدها، ودي بنقول عليها الانتر دايليتيك سيمبتومز. احنا هنا يهمنا الاعراض اللي بتحصل اثناء الجلسه، زي ايه؟ زي مريض بيبدا الجلسه بضغط منخفض مثلا، وبعد شويه ضغطه يبدا يعلى وبعدين ينخفض تاني، او مثلا ممكن يجيله شد عضلي في منتصف الجلسه او في نهايه الجلسه. طبعا احنا عارفين في الوضع الطبيعي لما بنعمل بريسكرايبد صوديوم مثلا 135 او 140 ملي مول بر لتر، النسبه دي هي اللي بتوصل للمريض بشكل ثابت على مدار الاربع ساعات بتوع الجلسه. فطبعا لما بتحصل بعض الاعراض دي للمريض زي مثلا ان ضغطه يرتفع فجاه، فالممرضه او القائم على تشغيل الجهاز بيروح بيقلل نسبه الصوديوم على الجهاز علشان يساعد ان ضغط المريض ينزل، والعكس لو ضغطه نزل بيبدا يعلي له الصوديوم شويه علشان ضغطه يبدا يرتفع. هي دي فكره البروفايلز، انه يعمل الموضوع ده بشكل اوتوماتيك بدون تدخل يدوي من القائم على تشغيل الجهاز. بس الكلام ده بيتم مع المرضى اللي عندهم اعراض متكرره مش اعراض مفاجئه. يعني انا مقيم المريض بتاعي ده ان هو في كل جلسه في بدايتها بيحصل له ان ضغطه بيبدا بيكون قليل او ضغطه بيكون عالي، او المريض ده تحديدا بيجي في منتصف الجلسه ويحصل له شد عضلي، او بيحصل له الشد العضلي الماسل كرامبس بتحصل في نهايه الجلسه. فالفكرة ان انا ببني او بستخدم بروفايل معين اعتمادا على تكرار الاعراض بالنسبة للمريض، وبالتالي بساعد في ان الاعراض دي تقل او تنتهي تماما. وتعالوا نشوفهم مع بعض كده. هنبدأ يعني هنشوف مع بعض 3 بروفايلز للصوديوم و3 بروفايلز للالترا فلتريشن. طبعا هم البروفايلز سواء للصوديوم او للالترا فلتريشن 6 من 1 ل6. هندرس مع بعض 3 في الصوديوم بروفايل و3 في الالترا فلتريشن بروفايل، ومن خلال شرحنا ليهم ان شاء الله حضراتكم ممكن تستنتجوا باقي ال3 بروفايل للصوديوم وباقي ال3 بروفايل للالترا فلتريشن. قدامنا ده رسم بياني، المحور الرئيسي فيه هو تركيز الصوديوم اللي بيوصل للمريض، ويبدا من تركيز 125 ملي مول بر لتر ل 150 ملي مول بر لتر، والمحور الافقي ده اللي هو مده الجلسه اللي هي 4 ساعات. في الوضع الطبيعي احنا بنبقى ظابطين البريسكرايب صوديوم على مثلا 135 ملي مول بر لتر او 140، هيبقى هم ال 135 دول اللي بيوصلوا للمريض بشكل ثابت على مدار الاربع ساعات. طب لو انا اخترت صوديوم بروفايل رقم 1، هلاقي الجهاز اولا بيطلب مني الستارت صوديوم البدايه. انت عاوز تركيز البدايه يكون كام؟ المفروض في البروفايل الاولاني تركيز الصوديوم البادئ يكون عالي، يكون اعلى من البريسكرايبد صوديوم اللي انا ظابطه على الجهاز. لو حاولت ادخله رقم اقل منه الجهاز مش هيقبله. فلو بدات بصوديوم تركيزه مثلا 145 ملي مول بر لتر وضغطت كونفيرم، طبعا الجهاز علشان يشغل البروفايلز لازم يكون فيه 3 حاجات او 3 شروط. الاول اكون مدخل اليو اف جول واليو اف تايم اللي هو كمية السحب اللي هسحبها من المريض ووقت الجلسة، والشرط الثالث ان الجهاز يكون في دياليسيس مود ما يكونش في بريبريشن مود. طيب اخترت الستارت صوديوم خليته 145 ملي مول بر لتر وعملت كونفيرم، الجهاز هيبدأ يشغل بروفايل صوديوم رقم 1. هيبدأ في بداية الجلسة بتركيز صوديوم 145 ويبدأ يقل تدريجيا لحد نهاية الجلسة، ما يقل خالص في نهاية الجلسة. وبالتالي الصوديوم في البروفايل الاولاني بدأ بتركيز عالي وبدأ يتناقص تدريجيا حتى نهاية الجلسة، وصل في نهاية الجلسة لتقريبا 127 او 128 ملي مول بر لتر. طب لو اخترت البروفايل صوديوم رقم 2، هنلاقي الجهاز في البروفايل ده مقسم ل3 مراحل، مقسم ال4 ساعات مدة جلسة الغسيل ل3 مراحل.
اول ساعتين من الجلسه بيخليهم على الستارت صوديوم اللي انا ظابط الجهاز عليه اللي هو 145 ملي مول بر لتر، وبيجي بعد كده في ساعه ونص يقلل الصوديوم ده بيخليه تقريبا 130 ملي مول بر لتر، ويجي في اخر نص ساعه يرفع تاني البريسكرايبد صوديوم، يوصل تركيز الصوديوم للبريسكرايبد اللي انا كنت ظابطه قبل كده ويخليه 135 ملي مول بر لتر. طب لو اخترت الصوديوم بروفايل رقم 3 هلاقي البروفايل ده مقسم مده الغسيل لاربع مراحل. المرحله الاولى ساعه، ودي بيخلي تركيز الصوديوم فيها هو الستارت صوديوم اللي انا خدته 145 ملي مول بر لتر لمده ساعه، وبعدين الساعة الثانية ينزل فيها تركيز الصوديوم ل 137 ملي مول بر لتر، وبعدين يجي بعد كده لمدة ساعة ونص يخلي التركيز 127 ملي مول بر لتر، وبعدين يجي في آخر نص ساعة يرفع التركيز تاني يوصله ويخليه مساوي للبريسكرايب صوديوم، يخليه 135 ملي مول بر لتر. فده كده في البروفايل ده الجهاز خلى تركيز الصوديوم يتحرك على 4 مراحل، عالي وبعدين أقل وبعدين أقل وبعدين يبدأ يرتفع تاني، وهكذا مع ال3 بروفايلز اللي فاضلين، بروفايل رقم 4 و5 و6. هي الفكرة كلها ان الطبيب المعالج بيبدأ يدرس حالة المريض ده ويتابعه عدد معين من الجلسات، ويبدأ يشوف مراحل الجلسة، يقسم الجلسة معاه لكذا مرحلة، ويشوف امتى بتحصل له اعراض متكررة. بيحصل له شد مثلا بعد اول ساعة من عدد كبير من الجلسات، بيحصل له هبوط في ضغط الدم في منتصف الجلسة، ضغطه بيعلى في بداية الجلسة. بيبدأ يسجل اعراض متكررة للمريض ده، وبيبدأ يشوف البروفايلز اللي قدامه دي مين فيها يناسب المريض ده بحيث انه يقلل الاعراض دي او يمنع حدوثها عنده. فلو مثلا الراجل ده بيبدا او المريض ده بيبدا بضغط دم منخفض في بدايه الجلسه، هدور له على البروفايل اللي فيه تركيز الصوديوم عالي في بدايه الجلسه، واشوف ضغط الدم ده بيفضل منخفض معاه لمده قد ايه، لمده ساعه مثلا وبعدين يبدا يرتفع. هختار البروفايل اللي فيه تركيز الصوديوم عالي لمده ساعه وبعدين ينخفض. الفكره دايما ان انا بعكس، دايما انا بطلب تركيز صوديوم عالي لما ضغط الدم يكون قليل، والعكس لما ضغط الدم بيعلى بقلل تركيز الصوديوم. فانا بقارن دايما الاعراض اللي بتحصل للمريض واشوف ايه اللي يناسبها من البروفايل بتاع الصوديوم، وهو ده اللي اختاره للمريض. نيجي بعد كده للالترا فلتريشن بروفايل. نفس الكلام اللي قلناه على الصوديوم بروفايل هو على الالترا فلتريشن بروفايل. الفكره كلها ان انا لما بيبقى عندي مريض عاوز يسحب مثلا 4 لتر ميه في خلال ال4 ساعات اللي هي مده الجلسه، كده الجهاز هيحسب الالترا فلتريشن ريت كيلو او لتر في الساعه بمعدل ثابت على مدار ال4 ساعات. طيب الالترا فلتريشن بروفايل بتعمل ايه؟ بتغير هي في معدل السحب ده على مدار الجلسه، بيقسم برضه جلسه الغسيل لمراحل، بيعلي السحب في مرحله او بيقلله في مرحله. المهم ان في نهايه ال4 ساعات كميه السحب اللي المريض ده كان عاوز يسحبها اللي هم ال4 لتر مثلا سحبهم فعلا. طبعا البروفايلز بتختلف في اشكالها، ممكن واحد بيبدا بسحب عالي في اول ساعه من الجلسه وبعدين يبدا ينخفض تدريجيا حتى نهايه الجلسه فتبقى على مرحله واحده، زي البروفايل الاولاني من الالترا فلتريشن، ان انا لو حاطط مثلا اليو اف جول 4 لتر وحاطط اليو اف تايم 4 ساعات يبقى الجهاز اوتوماتيك حسب لي الالترا فلتريشن ريت ب1 لتر في الساعه. لو ما اخترتش بروفايل الالترا فلتريشن هو الجهاز هيسحب بمعدل ساعه في خلال ال4 ساعات، يبقى دول ال4 لتر. طب لو اخترت الالترا فلتريشن رقم 1 الجهاز هيبدا بمعدل سحب عالي في بدايه الجلسه وليكن تقريبا مثلا 2 لتر، وبعدين يبدا ينخفض تدريجيا لحد ما يوصل في نهايه الجلسه لزيرو، ان مفيش سحب خالص. بس هتبقى المحصله الاجماليه في ال4 ساعات هو ان المريض سحب ال4 لتر اللي هو كان عايز يسحبهم. طيب لو اخترت البروفايل رقم 2 في الالترا فلتريشن هنلاقيه بيقسم ال4 ساعات لمرحلتين، مرحله مده ساعه بيخلي فيها معدل السحب 2 لتر في الساعه، ومرحله ثانيه تقريبا بتبقى ساعتين ونص بيخلي فيها معدل السحب مثلا 600 او 700 ملي في الساعه، ويجي في اخر نص ساعه ما يبقاش فيه سحب خالص. بس المهم ان في خلال ال4 ساعات محصله ما تم سحبه من المريض ده هم فعلا ال4 لتر. انا طبعا مفترض ان انا حاطط اليو اف جول 4 لتر. طيب لو اخترت بروفايل 3 في الالترا فلتريشن هنلاقي البروفايل ده مقسم مده الغسيل ل3 مراحل. مرحله مده ساعه، اول ساعه في الجلسه بيخلي فيها معدل السحب عالي 2 لتر في الساعه، ثاني ساعه في الجلسه بيخلي معدل السحب فيها متوسط لتر في الساعه، ثالث مرحله في الجلسه بيخليها مده ساعه ونص وبيخلي فيها كميه معدل السحب تقريبا 600 ملي لتر في الساعه، واخر نص ساعه في الجلسه مفيش سحب خالص، وبالتالي هيكون كميه ما تم سحبه من المريض هم ال4 لتر. طبعا انا بختار ايه بقى من البروفايلز بتاعت الالترا فلتريشن؟ بختار ما يناسب المريض. لو المريض ده بيبقى طبيعي معايا في اول الجلسه مفيش مشكله فانا ممكن اعلي السحب، لان المريض ده بيجي في نهايه الجلسه بيحصل له ماسل كرام، بيحصل له شد عضلي، فهختار البروفايل اللي بيجي في نهايه الجلسه ما بيبقاش فيه سحب خالص. وبالتالي دايما الطبيب المعالج بيدرس حاله المريض بتاعه كويس
ويشوف الاعراض المتكرره دي بتحصل امتى بالظبط، وعلى اساسها يبدا يختار ما يقابلها او يناسبها من البروفايلز سواء للالترا فلتريشن او للصوديوم. ونلاحظ حاجه مهمه جدا في البروفايلز، ان انا لو اخترت رقم معين في كبروفايل للصوديوم لازم اختار نفس الرقم في البروفايل بتاع الالترا فلتريشن، هو ده اللي يناسبه، لان ده زي ما قلنا وشرحنا قبل كده فسيولوجيه العلاقه بين الميه والصوديوم. فانا بيبقى عندي اختيار من اتنين، لو اخترت مثلا بروفايل صوديوم رقم 1 يبقى عندي اختيار من اتنين، اما ان ما اختارش بروفايل الالترا فلتريشن خالص يبقى زيرو، او ان انا اختار البروفايل رقم 1 بالنسبه للالترا فلتريشن. لو اخترت بروفايل الترا فلتريشن رقم 5 يبقى هختار بروفايل صوديوم رقم 5، او ما اختارش بروفايلز للصوديوم خالص. فدايما الارقام ليها معنى في البروفايلز، دايما البروفايلز بيكون فيها نوع من الماتشنج او السيمتريه، التناظر او التناسق، لازم الصوديوم بروفايل يكون زي الالترا فلتريشن بروفايل، ياخدوا نفس الرقم او ما ياخدش. يعني ممكن اشغل صوديوم بروفايل وما اشغلش الترا فلتريشن بروفايل، والعكس ممكن اشغل الترا فلتريشن بروفايل وما استخدمش صوديوم بروفايل. والسبيسيفيكيشنز بتقول ان تشغيل البروفايلز على جهاز غسيل الكلى بيكون under full responsibility of the physician، يعني الطبيب المعالج هو اللي بيتحمل المسؤوليه كامله في اختيار البروفايل المناسب للمريض، وفي تحمل تبعات ما قد يحدث للمريض جراء استخدام هذا البروفايل. طيب لو حبينا نشغل الصوديوم بروفايل هنشغله منين؟ هنشغله من خلال الدايليزيت منيو، هنضغط عليها ونبدا نتحرك بالاسهم. هنظبط الاول الكوندكتيفيتي وبعدين ننزل بالاسهم للصوديوم بروفايل. هنلاحظ ان احنا لو حاولنا ندخل اي رقم في الصوديوم بروفايل هنلاقي ان الجهاز مش هيقبل، هيكتب لنا نو يو اف داتا بروجرامد، يعني انت لسه ما دخلتش اليو اف تايم ولا اليو اف جول. طيب هندخلهم منين؟ هندخلهم من اليو اف منيو. الضغط عليها هنبدا الاول ندخل اليو اف جول اللي هو كميه السحب، هنخليها مثلا 4 لتر، وهنخلي اليو اف تايم مده الجلسه 4 ساعات. هنلاقي ان الجهاز اوتوماتيك حسب لي الالترا فلتريشن ريت بلتر في الساعه. لو نزلنا كده على اليو اف بروفايل ممكن نختار بروفايل واحد هنلاقيه استجاب معانا الجهاز. لو عملنا كونفيرم ورحنا للصوديوم بروفايل من خلال الدايليزيت منيو هنلاقي ان الصوديوم بروفايل اما انه يبقى زيرو او نلاقي الاختيار رقم 1 بس هو اللي مفعل معانا. وهنلاحظ حاجه كمان، هنلاحظ ان الجهاز اضاف لنا اختيار اسمه ستارت صوديوم وخلاه 136 ملي مول بير لتر كوضع افتراضي. طب هو حسبها كده ازاي؟ حسبها لانه خد البريسكرايب صوديوم اللي محطوط فوق اللي هو 135 ملي مول بير لتر، خده كريفرنس وطبعا بيزود عنه. احنا طبعا نقدر نغير في الستارت صوديوم نوصله ل 140 او 145 على حسب الطبيب المعالج ما هو شايف حاله المريض اللي قدامه بيظبط الستارت صوديوم. لو عملنا كونفيرم كده هنلاقي الجهاز استجاب عادي، وادي الرسم البياني اللي بيوضح شكل الصوديوم بروفايل. لو حبينا نغير في البروفايلز، لو نزلنا كده واخترنا مثلا يو اف بروفايل 2 هنلاقي ان الجهاز كتب لي ان ايه بروفايل السلكتد، يعني غير هو في الصوديوم بروفايل خلاه 2 اوتوماتيك بتغييرنا للالترا فلتريشن بروفايل 2. لو عملنا كونفيرم ورحنا كده للصوديوم بروفايل هنلاقي الجهاز اوتوماتيك فعلا غيره لرقم 2. طيب لو احنا حبينا نغير الصوديوم بروفايل بتاعنا لاي رقم، لو خليناه مثلا 3 هنلاقيه الجهاز كتب لي انه اوتوماتيك غير الالترا فلتريشن ريت لبروفايل 3. نروح نبص كده على الالترا فلتريشن ريت فعلا هنلاقيه الجهاز غيره لرقم 3. طب لو غيرنا البروفايل بتاع الالترا فلتريشن ل4 هنلاقي الجهاز كتب لي انه غير الصوديوم بروفايل ل4 اوتوماتيك. نروح نبص كده على الصوديوم بروفايل هنلاقي فعلا الجهاز غيره ل4. نفهم من كده ان لازم يحصل ماتشنج في الارقام ما بين الصوديوم بروفايل وما بين الالترا فلتريشن بروفايل، اما ان هم ياخدوا نفس الرقم او ان واحد فيهم يبقى زيرو. زي ما احنا شايفين لما غيرنا الصوديوم بروفايل ل5 هو غير اوتوماتيك الالترا فلتريشن بروفايل ل5. طب لو خلينا الالترا فلتريشن بروفايل 6 وعملنا كونفيرم نروح نبص على الصوديوم بروفايل هنلاقي الجهاز غيره فعلا رقم 6 برضه اوتوماتيك، وممكن طبعا يبقى زيرو. فاحنا لما خلينا الصوديوم بروفايل زيرو رحنا لقينا الالترا فلتريشن بروفايل زي ما احنا سيبناه 6، يبقى اذا يا يبقى نفس الرقم يا يبقى زيرو. وطبعا هنلاقي الرسم البياني بتاع شكل البروفايل اللي اخترناه الجهاز رسمه لنا عشان يوضح لنا المراحل اللي مر بيها تركيز الصوديوم او عمليه السحب بالنسبه للمريض.
نيجي بعد كده لسامري او ملخص للي احنا قلناه والريكومنديشنز. بالنسبه للصوديوم بروفايلز والالترا فلتريشن بروفايل، حتى الان مفيش دوكيومنتيشن، مفيش بحث علمي موثق قدر يدينا نتيجه محدده بخصوص البروفايلز اللي يقول لنا استخدم البروفايل الفلاني علشان يديك النتيجه الفلانيه. كلها ترايل اند ايرور، كلها محاولات وخطا، وده اللي المفروض يتم. المفروض الطبيب المعالج بيتابع المريض بتاعه عدد معين من الجلسات بحيث يقدر يحدد ايه هي الاعراض المتكرره، وبقول تاني الاعراض المتكرره مش الاعراض المفاجئه، لان الاعراض المتكرره هي دي اللي تقدر تخليه يختار انه نوع بروفايل مناسب للمريض ده ويستخدمه معاه. ما جابش معاه نتيجه كويسه يبدا يستخدم بروفايل تاني ويشوف هل جاب نتيجه، هل الاعراض قلت عند المريض ده وبدا يستقر وتبقى صحته افضل. لو جاب نتيجه كويسه معاه يبدا يستمر عليه، وما يعممش بقى استخدام البروفايل ده مع مرضى تانيين، لان التعميم منطقيا خطأ. احنا اوقات كتير في وحدات الكلى بنلاقي الطبيب المعالج معمم مثلا استخدام بروفايل صوديوم رقم 3 على كل المرضى جوه وحدة الغسيل، لقاه جاب نتيجة كويسة مع احد المرضى فقام معممه على الجميع. طبعا من الناحية المنطقية التعميم خطأ، لان المرضى مختلفين في النوع ذكر او انثى، مختلفين في الفئة العمرية، مختلفين في وزن الجسم، مختلفين في الامراض المصاحبة للفشل الكلوي، مختلفين في حاجات كتير. فدايما اختيار الصوديوم بروفايل او الالترا فلتريشن بروفايل بيتم بير بيشنت، يعني لكل مريض على حده. بجرب هل هيجيب معاه نتيجه، لو جاب نتيجه استمر على البروفايل ده مع المريض ده واشوف مريض تاني، بحيث يكون في خطه علاجيه لكل مريض. التوصية التانية بالنسبة للمرضى، لو سمحت حاول تحافظ على وزنك، حاول ان وزنك ما يزيدش عن طريق انك ما تشربش مية كتير، وبالتالي هتلغي الاسباب اللي بتخليك تشرب مية كتير، اللي هي ما تتناولش اطعمة ومشروبات فيها نسب املاح عالية، علشان الاملاح زي ما قلنا شره للماء، هيخليك تشرب مية كتير، وبالتالي هتروح الجلسة اللي بعدها عاوز تسحب مية كتير، وبالتالي هتبقى طول الوقت اوفر فوليوم، وده بيعمل اجهاد على الخلايا الداخلية او معدل اعادة الملء الداخلي اللي شرحناه في بداية الفيديو. فدايما حافظ على انك ما تتناولش اطعمة ومشروبات فيها املاح كتير، علشان كمية المية اللي بتزيدها ما بين الجلسات ما تبقاش كتير. خليها دايما في حدود من 2 ل 3 لتر زيادة، هم دول اللي تسحبهم في كل جلسة غسيل. بالنسبة للقائم على تشغيل الجهاز، حاول دايما انك تخلي معدل سحب المية بالنسبة للمريض ما يزيدش عن لتر في الساعة، يعني الالترا فلتريشن ريت يكون دايما اقل من او يساوي لتر في الساعة. ليه؟ زي ما قلنا علشان يكون المعدل ده اقل من او يساوي الريفيلنج ريت، اللي هو معدل اعادة الملء الداخلي اللي بيتم في الخلايا في جسم الانسان. طيب انا لو جالي مريض وزنه 120 كيلو 150 كيلو، طبيعي انه هيسحب اكتر من 4 كيلو. في الحاله دي زود له مده الجلسه، خلي مده الجلسه 5 ساعات او 6 ساعات، بحيث ان انا اظبط الالترا فلتريشن ريت انه يفضل اقل من او يساوي لتر في الساعه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وانفع بنا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.